بون كما على بالنا كامل لا فورماسيون ريتيكولي فات علينا المصطلح هذا من قبل في قداش من كور قريناها سيرتو في لاباراي دو كونديكسيون. قرينا باللي كاين فوا ريتيكيلو ولا كنشفعوا عليه لا فوا ريتيكيلو سبينال اللي يبدا من لا فورماسيون ريتيكولي من بعد يهبط لا موال ايبينيير. هذه اول حاجه فاتت علينا. قريناها ثاني في لا سونسيبيليتي في لا دولور اكسيتيرا. قلنا باللي كاين الفوا سبينو تالاميك قلنا باللي كاين فوا سبينو ريتيكيلو تالاميك معناتها يروح من لا موال ايبينيير من بعد يفوت لا فورماسيون ريتيكولي من بعد يروح للتالاموس. تسمى لا فورماسيون ريتيكولي راهي فاتت علينا من قبل في لي كور اللي قريناهم من قبل. Ça veut dire راهم كاينين دي كونيكسيون امبورطون dans cette formation réticulée. Alors واش هي الفورماسيون ريتيكولي هذه؟ اول حاجه واش نعرفوا من اسمها سي فورماسيون اسمها دي ستركتور نيرفو. فورماسيون ريتيكولي. ريتيكولي سي ستركتور انت واش نفهموا من ريتيكولي؟ ريتيكولي معناتها شغل كما نقولوا كاين كما قلنا من قبل تيسي كونجونكتيف. قلنا كاين تيسي كونجونكتيف ريتيكولي معناتها لي فيبر دو ريتيكولين معناتها كاين لورغانيزاسيون اون ماي كاين العقد هذوك متشابكه. اسمها هذه الفورماسيون ريتيكولي. معناتها وشو هي لا فورماسيون ريتيكولي؟ سو سون دي نورون. لو فورماسيون ريتيكولي هي عباره عن دي نورون ديسيميني دون لا سبستانس بلانش دو ترون سيريبرال. حنا على بالنا بلي ترون سيريبرال اللي فورمي ترون سيريبرال كما اي حاجه نعرفوها ترون سيريبرال كما لو سيرفو كما لو مو كما لا مواد اكسيتيرا. ترون سيريبرال est formé de quoi? Alors tronc cérébral est formé de substances blanches, de substances grises, etc. المهم واش على بالنا في الترون سيريبرال؟ على بالنا باللي كاينين دي نوايو. on a plusieurs نوايو au sein du tronc cérébral. لي نوايو اللي قريناهم من قبل لي نوايو تاع كما لي نوايو تاع لي تاع كرانيان. plusieurs نوايو كاينين au sein du tronc cérébral. وكاين ثاني لا سبستانس بلانش. لا سبستانس بلانش هما لي ديفيرون فيبر لي زاكسون. alors وشو هي لا فورماسيون ريتيكولي؟ ce sont des neurones des corps cellulaires et des axons. Ces neurones les axons تاعهم معناتها les axons تاعهم sont disséminés dans la substance blanche. معناتها مفرقين في la substance blanche. هذه هي la formation réticulée. راهي عباره عن دي نورون. لي نورون هذه راهم مبعثرين ولا مفرقين au sein de substance blanche تاع الترون سيريبرال. alors هذه هي la formation réticulée. Ce sont des neurones disséminés au sein de substances blanches de la substance grise. Bon, هذه l'organisation كنبقاو نهضروا هكذا تبان لنا مخلطه. Bon, l'organisation générale تاع les axons تاعهم هذه هما صح les neurones sont disséminés mais les axons يشكلوا لنا 3 axes ولا 3 larges colonnes. معناتها les axons معناتها les neurones راهم disséminés هكذا. les neurones مادام قلنا les neurones تسمى هي substance grise. تسمى les neurones راهم disséminés au sein du tronc cérébral و les axons تاعهم يشكلوا لنا 3 colonnes principales. وشنو هما هذو لي 3 colonnes؟ كاين عندنا كولون في النص ميديون نسميوهم ان جروب ميديون نسميهم لي نوايو دي غافي. هذو الجروب الاول نسميهم نوايو دي غافي. سو سون ان جروب ميديون نسميهم لي نوايو دي غافي. واش معناتها؟ معناتها لونسومبل دي نورون هذو لي زاكسون تاعهم هذو يتجمعوا هنا في النص ويشكلوا لنا لي نوايو دي غافي. هذا بروميي جروب او بيان الجروب دي نوايو دي غافي هكذا نسميهم. Deuxièmement, كاين ان جروب نسميوه ان جروب باغاميديون. كما رانا نشوفوا هنايا ماهوش ميديون مي جاي باغاميديون. هذا الجروب واش نسميوه الجروب ميديال. سي سا. هذا نسميوه الجروب ميديال. عندنا ان جروب ميديون دي نوايو دي غافي وعندنا ان جروب باغاميديون مي نسميوه جروب ميديون. اي دانييرمون كاين عندنا جروب لاتيرال. Ça veut dire les axons de la formation réticulée échellonnent 3 colonnes, 3 larges colonnes. Ce sont les noyaux de la formation réticulée. Présentés en mode, ce sont les noyaux du rafé, c'était à la moitié, c'était à la ligne médian. Présentés en vert, ce sont les noyaux paramédians. On les appelle le groupe médian. Et dernièrement, on a le groupe latéral. Ça veut dire qu'il la formation réticulée. La formation réticulée, ensemble des neurones disséminés au sein des troncs cérébrales. هذه تعريف البسيط تاع la formation réticulée. Alors نبدا بالدرس تاعنا. Le terme كما هنايا نمشيو في الدرس معقده. Le terme de la formation réticulée désigne la partie centrale de la substance grise. واش معناتها؟ pourquoi قالنا substance grise؟ parce que بالنا بلي la substance grise هي اللي فيها les corps cellulaires. تسمى la formation réticulée راهي عباره عن substance grise.
لا سبستانس غريز تاع الترون سيريبرال تسمى هي عباره عن بارتي من لا سبستانس غريز. بوركوا؟ باسكو elles sont du neuron. Alors, où sont les caractéristiques de la formation réticulée ou bien les neurones de la formation réticulée sont en continuité en bas avec la zone intermédiaire de la substance grise médulaire qui est les troncs cérébrales et en continuité directement avec la moelle épinière. Maintenant, la formation réticulée en continuité avec la substance grise de la moelle épinière. La moelle épinière, la substance grise est située au centre. Les noyaux, les accents, la formation réticulée en général, en continuité en bas avec la substance grise de la moelle épinière. Et en eau en continuité adéquate et en eau avec les noyaux du thalamus et de l'hypothalamus. En eau ثاني كملوا مع substance grise وحده أخرى. رانا نشوفوا بلي la formation réticulée راهي en connexion avec l'encéphale, en connexion avec le cerveau qui est en haut et en connexion avec la moelle épinière qui est en bas. C'est la deuxième caractéristique de la formation réticulée. Un ensemble de neurones disséminés au sein du tronc cérébral. On a trois colonnes principales, colonne des noyaux dirafés, colonne des noyaux paramédians et médians et colonne des noyaux latéraux. Deuxièmement, sont en continuité avec la substance grise de la moelle en bas et en continuité avec les noyaux du thalamus et de l'hypothalamus en haut. Il y a une autre définition de la formation réticulée. Pourquoi on les appelle formation réticulée? Là où justement formation réticulée, elle tire son nom de sa microscopie particulière. Le nom de la formation réticulée vient de la microscopie. Alors, quand on dit la microscopie, j'ai des présentations. La microscopie, c'est une découpe bien histologique. Elle tire son nom par sa microscopie particulière. Les cellules ont une arborisation dendritique très développée. Maintenant, les cellules, on a les neurones à la formation réticulée, elles ont des arborisations dendritiques très importantes. Les dendrites, les dendrites sont, كيفاش نقولوا متشعبة. هذوما les dendrites تاعها. عندها une arborisation dendritique très développée. L'arborisation dendritique تاعها كيفاش تكون perpendiculaire au grand axe du tronc cérébral. معناتها هذا هو le grand axe du tronc cérébral. هذا هو le grand axe du tronc cérébral. هذا هو هما les cellules تكون l'arborisation dendritique perpendiculaire. معناتها les dendrites تاعها نلقاهم كيما هكا. هذه السيلول نلقاو les dendrites تاعها sont perpendiculaires au grand axe. C'est ça. هذا هما les dendrites. En rouge, on a le corps cellulaire, et en bleu, on a les axons. Ça veut dire, c'est pour ça qu'on a la formation réticulée, parce qu'on a une arborisation dendritique très développée. Forme un réseau à large maille qui traverse des fibres ascendantes et descendantes. معناتها واش نفهموا؟ لا واش عندها les arborisations dendritiques هذا، على بالنا بلي le tronc cérébral كما la moelle épinière est voie principale pour toutes les voies ascendantes et descendantes. L'arborisation تاعها هذه راح دير دي كونيكسيون مع كامل لي فوا اسوندونت اي ديسوندونت. واش فهمنا باللي بار l'arborisation هذه راه الفورماسيون ريتيكولي راح دير لنا دي كونيكسيون مع تقريبا كامل سيستم نيرفو من السيرفو حتى الموال ايبينيير. مع كامل لي فوا اسوندونت et les voies descendantes il faut te lire. Ça veut dire ces projections ascendantes et descendantes influencent tous les niveaux du névrate. عندها كامل لي نيفو تاع لو سيستيم نيرفو سنترال. سي سا. واش فهمنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي راهي تشكيلها 3 زاكس هما انسامبل دي نورون. لي نورون هادو عندهم لي دندريت هادو تري اربوريزي. لي دندريت كيما هادو هكذا واش راح يديروا لنا؟ راح يديروا لنا دي كونيكسيون مع كامل لي فوا اسوندونت اي لي فوا ديسوندونت. معناتها راح يديروا كونترول تاع كامل لو نيفراكس. معناتها شاك فونكسيون de système nerveux central راح تفوت عليهم. وشو ما les différentes fonctions. On a des fonctions végétatives, les fonctions végétatives comme les fonctions cardiovasculaires, comme les fonctions respiratoires, fonctions rénales, fonctions glandulaires, etc. Les fonctions régulées par le cerveau, la modulation de la douleur, bien sûr, parce que la douleur c'est de la somesthésie, les voies sensitives il faut te lire, les réflexes c'est راح تتحكم فيهم parce que راح توصل حتى الموال épinière, la régulation de la conscience. Pourquoi, de la sommeil, comportement du réveil, de la motricité, du tout. Ça veut dire, une connexion avec tout, dire régulation du tout. Régulation, c'est
c'est ça. Avec le tronc cérébral. Donc, la formation réticulée, l'organisation générale en trois axes. Pourquoi on les appelle formation réticulée? On a un rôle principal. Parce que la connexion, ça veut dire qu'elle est complexe, etc. Parce que la connexion avec tout. Depuis le cortex cérébral jusqu'au dernier partie, jusqu'au dernier segment de la moelle épinière. C'est ça. C'est la formation réticulée. Est-ce que c'est clair pour la définition? J'espère حضرت الكور شوي مليح normalement تكونوا فاهمين. Est-ce que c'est clair pour la définition? جماعة. Oui. الباقي est-ce que c'est clair بغير أرال وتلميذ خلاص oui. Alors donc فهمنا c'est quoi la formation réticulée, la structure تاعها, les connexions تاعها, l'organisation générale. معناتها رانا هزينا فكرة عامة على الكور تاعنا. Donc نقدروا نبداو les différentes connexions اللي كاينين. Alors l'organisation anatomique et odologique. Alors, donc, on dire l'organisation de la formation réticulée. Bien que la formation réticulée puisse être divisée anatomiquement en multitude de noyaux. Maintenant, la formation réticulée est divisée anatomiquement, mais fraîche. Anatomiquement, il y a plusieurs neurones. Les neurones qui sont là, ils sont un noyau, les neurones ils sont un noyau, ils sont un noyau, etc. On a plus de 15 noyaux. Anatomiquement, mais ça anatomiquement, elle peut être divisée en multitude de noyaux. Pourquoi? Parce que la formation réticulée est formée du neuron disséminé, les neurones qui se mettent en noyau, etc. Anatomiquement, peut être divisée en plusieurs noyaux. Anatomiquement, se mettre les règles dans le corps. Mais nous يهمناش anatomiquement, nous يهمنا physiologiquement. Physiologiquement, هو اللي يهمنا. كما البارح في لو سيرفولي ما حناش درنا ليه لوبيل اكسيتيرا لو سيرفولي هزينا 3 divisions. Le cervelet cérébral, le cervelet spinal et le cervelet vestibulaire. هكذا la formation réticulée. احنا راح نقسموها ل 3 colonnes fonctionnelles. Les colonnes هذو شو هما؟ عندنا الكولون ميديون اللي قلنا نسميهم دي نوايو ديرافي، هذا هو الكولون ميديون اللي هما نوايو ديرافي، اللي هما هذه هنايا نبداو من تحت ونجيو هذه نوايو اوبسكور، نوايو بال، غران نوايو ديرافي، نوايو بونتين ديرافي، اكسيتيرا اكسيتيرا. كاينين بليزيور noyau réticulo-tegmental, noyau central supérieur et noyau tegmental dorsal. Mais noyau dorsal dérafé, il y en a plusieurs. Par exemple, on a في الجروب ديرافي كاينين 9 نوايو. ما يهموناش بزاف هذول 9 نوايو، ما يهمناش الحفاظه تاعهم الاسماء تاعهم، يهمنا لا فونكسيون تاعهم. باسكو رانا دون ان كور دو فيزيولوجي. الفيزيولوجي تهمنا لا فونكسيون اكثر ما يهمنا الاسماء والستركتور اكسيتيرا. الوغ درنا هذا الجروب الاول، الجروب دي نوايو ديرافي. نسميوه جروب دي نوايو ديرافي وين جاي sur la ligne médiane. Deuxièmement, il y a un groupe paramédian, un groupe qui est parallèle à lui. C'est le groupe paramédian. Le groupe paramédian, c'est le groupe médian. C'est la zone médiane. C'est le noyau dérafé, c'est la zone médiane. La zone médiane, ce qu'il y a, c'est un ensemble de noyaux. Les noyaux sont dans plusieurs niveaux. Il y a des noyaux qui sont mésencéphales, il y a des noyaux qui sont pont, il y a des noyaux flabules, etc. Il y a par exemple des noyaux bulbaires, des noyaux controcellulaires, noyau pontique, noyau cliniforme, sous-cliniforme, etc. Ce sont des dénominations, mais je la fonction. Et dernièrement, on a la zone latérale, les noyaux qui sont là. Il y a l'ensemble des noyaux qui sont là, noyau pédiculopontine, noyau parabrachial, ou noyau c'est noyau parvocellulaire. المهم ce sont ensemble des noyaux, mais ils la fonction. C'est-à-dire l'organisation générale. سمحنا عملنا لا فورماسيون ريتيكولي، درنا لورغانيزاسيون فيزيولوجيك تاعها، دوكا راح نبداو الفونكسيون تاع كل نوايو كل زون بحدها. يعني باش نبداو بلي نوايو ديرافي، راح نبداو اللي جايين في النص كدقد اللي هما نوايو ديرافي، ونشوفوا شنو هما لي رول تاعهم. سي سا. الوغ وشنو هما لي نوايو ديرافي؟ لي نوايو ديرافي فورم ان جروب étroit de cellules. معناتها راهم هادو جروب دي سيليل، راهم ce sont des neurones. La majorité des neurones sont sérotoninergiques. Maintenant, la majorité des neurones, des noyaux dérafés, les géants fennes, obscurs, pâles, etc., etc., la majorité ce sont des neurones sérotoninergiques. Qu'est-ce que ça veut dire sérotoninergique? Ça veut dire que le neurotransmetteur de ces neurones est la sérotonine. Ça veut dire que ces neurones libèrent la sérotonine. C'est ça. Alors, certains contiennent la cholécystokinine, etc., sont des neuromédiateurs.
Alors, je vois la caractéristique des noyaux dérafés. De nombreux neurones, plusieurs neurones, les noyaux dérafés, possèdent de longs prolongements. Les prolongements تاعهم الامتدادات تاعهم راهم كبار بزاف. Les prolongements تاعهم, les accents ou bien les dendrites sont très larges, peuvent remonter jusqu'au cortex. Les prolongements تاعهم يقدروا يطلعوا حتى للcortex et peuvent descendre toute la longueur de la moelle. Ça veut dire les noyaux dérafés فهمنا باللي راهم sont sérotoninergiques وباللي راهم les prolongements تاعهم راهم طوال بزاف يقدروا يطلعوا حتى للكورتكس ويقدروا يهبطوا حتى لاخر سيجمنت لا موال ابيمير. C'est ça. فهمنا باللي هذو les noyaux dérafés sont des noyaux dangereux راهم يقدروا يلحقوا chaque partie du système nerveux. معناتها من le cortex حتى la dernière partie de la moelle épinière. فهمنا باللي راهم عندهم des connexions avec tout. معناتها راهم les connexions تاعهم راهم مع كلش. C'est ça. هذو pour les noyaux dérafés. Alors, fonctionnellement ثاني حنا سميناهم كامل des noyaux dérafés، mais حنايا نقدر نقسموهم باش ما نتخلطوش في الكور بزاف ملي طويل، نقسموهم لدو بارتي، نقسموهم بارتي روسترال ou bien supérieur et partie caudale ou bien inférieure. نقسموهم لدو تيب دي نويو. معناتها رانا هنا دي نويو ديرافي، رانا هنا دي نويو ديرافي، نقدر نقسموهم لدو بارتي. partie caudale et partie rostrale. Partie rostrale معناتها supérieure و partie caudale معناتها inférieure. هذه partie rostrale وهذه partie caudale. Alors, البارتي روسترال هذه واش دير؟ البارتي روسترال هذه بيان سيغ تهز الميزونسيفال وتهز نص البون، تهز نص وكامل تاع البون. البارتي كودال تهز النص الثاني تاع البون انفيريور زائد لا بيب. تما هذه كما نقسمو ترون سيريبرال لدو بارتي قد واش حيجيونا؟ راح يجيونا دو بارتي، راح يجينا البارتي سوبيريور فيها الميزونسيفال زائد البون سوبيريور، البارتي انفيريور راح يجي فيها البون انفيريور زائد لا بيب. هذه سي سون دي ديفيزيون سامبل. حنا نعرفوا بلي لا ترون سيريبرال فيها الميزونسيفال البون اي لا بيب. تما رانا قسمنا ترون سيريبرال قسمناها على زوج، البارتي روسترال او بيان سوبيريور، بارتي كودال او بيان انفيريور. دونك يا جماعه في البارتي كودال هذه واش راح نلقاو؟ في البارتي كودال راح نلقاو 3 نوايو. البارتي كودال واش راح نلقاو 3 نوايو. هذه البارتي كودال نلقاو فيها 3 نوايو كما رانا هنايا. واش يسميهم لي نوايو هذه؟ كاينه نوايو نسميوها نوايو سومبر او بيان نوايو اوبسكور، كاينه نوايو بال وكاينه نوايو غون. هذوما الاسماء تاعهم بال سومبر غون، بال سومبر غون. هذا هما لا نوميناسيون تاعهم غون نوايو سومبر اي بال. هذو هما لي 3 نوايو تاع الغافي اللي جايين في لابارتي كودال. تسمى رانا قسمنا هنايا قسمنا الترون سيريبرال، هزينا غير اللي جايين لتحت اللي جايين في لابارتي انفيريور. واش هما؟ لقينا ثلاثه هما نوايو هما غران نوايو دي غافي، لازم ديما نقراو غافي، غران نوايو دي غافي، نوايو فال دي غافي، نوايو اوبسكور دي غافي. سي سا. هذه هي. دونك يا جماعه واش راح ندرسو لي زافيرونس اي لي ديفيرونس. هادو لي نوايو دي غافي، لي نوايو اللي جايين في لابارتي كودال دي غافي، وشو هي الفونكسيون تاعهم. باش نعرفوا شو الفونكسيون كما نديرو ديما في الكور تاعنا، نعرفوا شو هما لي زافيرونس، نعرفوا شو هما لي ديفيرونس. Alors, les afférences تاعهم شو هما؟ Ce sont des afférences somotiviques de la moelle، معناتها يجيهم des afférences à la somotisée، des afférences de la sensibilité اللي زعما عليهم قبل la voie spino-réticulo-thalamique etc. يجيهم ثاني دي ميساج بالفوا دي كولون دورسال اللي كنشوفوا عليه اللي يبدا في لا موال ابينيير كرواد لا ليني ميديون دون لو لامنيسك. هذاك ثاني يجيهم دي ميساج من الفوا دي كولون دورسال اكسيتيرا. يجيهم من لي تريجيمو اكسيتيرا. يجيهم بليزيور دي فيبر، يجيهم دي فيبر جينيرالمون سونزيتيف. سما يجيهم دي فيبر سونزيتيف مي بلي بريسيزامون تاع واش؟ تاع لا دولور. يجيهم بلي بريسيزامون دي فيبر اللي فيهم لا دولور، اللي فيهم دي ميساج دولور. وثاني واش راح يجي ثاني في النوايو دي غافي؟ راح يجيهم دي فيبر ثاني منين؟ راح يجيهم دي فيبر من الفوق اللي هما نسميهم تاع لا زون تاع لا زون تاع لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. هذا اللي كنشوفوا عليها من قبل كما قلنا في الكود ولا دولور. كاين هنايا سيبستانس غريس بيري اكيديكال راح تبعث ثاني دي ديفيرونس، راح تبعث ثاني دي ديفيرونس لا فورماسيون ريتيكيلي. واش من فورماسيون ريتيكيلي؟ لا بارتي كودال دي نوايو دي غافي. ما هذه شو هي؟ هذه تاع لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. هذو سون لي زافيرونس. يجيوها دي زافيرونس سونزيتيف دو لا دولور، يجيوها دي زافيرونس من لا سيبستانس غريس بيري اكيديكال. ولي زافيرونس تاعهم وين حيروحوا؟ pour les références, on voit des projections vers le corps postérieur de la moelle. On des projections vers le corps postérieur de la moelle. Pourquoi? Pour inhiber la douleur.
هذا لو رول يا جماعه كتشوفوا عليه واش من الكور تاعنا واش من الكور اللي قلنا فيه هذا لو رول. ها يا جماعه واش من الكور قلنا فيه سبستانس غريسبيري اكيديكال اكسيتيرا. ها يا جماعه اللي يقرا معايا اللي تبعوا معايا لي كور اللي فاتوا. ها يا جماعه واش من الكور قلنا فيه سبستانس غريسبيري اكيديكال اي هذا لي ديفيرونس فيغ لاموال واش هو لو بيت تاعنا. هاي يا جماعه كاين اللي ما فين يحضروا. لا سبستانس غريسبيري اكيديكال واش تشوفوا عليها واش من كور قلنا فيه هذا لا سبستانس غريسبيري اكيديكال وكان دونك ندير الشيما بالك تشوفوا باش بالك تشوفوا. بون هذه هي الشيما تاعها. هذه الشيما تاعها اسكو تشوفوا على الشيما هذه ولا لا؟ على سبستانس غريسبيري اكيديكال اكسيتيرا. ما كاينش تا ريبونس. علاش؟ بون هذه يا جماعه كيفاش قلناها في لا ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. الا كان شفاو عليها من قبل يا جماعه قلنا كاينه ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. قلنا هذه لا سبستانس غريسبيري اكيديكال راح دير لينيبيسيون تاع لوكيس سيروليز هذاك غافي ماغنيس اللي كنشفاو عليهم. هذا قلنا يديروا لا فاسيليتاسيون كيما تيني بهم لا سبستانس غريسبيري اكيديكال يوليو ما يديروش لا فاسيليتاسيون معناتها تينيبا لا دولور. هذه اللي كنشفاو عليها من قبل. مي دوكا اليوم بور بلي بريسيزي كيفاش راح تصرا هذه لينيبيسيون سوبراسبينال دو لا دولور راح تصرا بار لي نوايو دي غافي. راح تصرا بار لي نوايو كودال دي غافي. هذو لي نوايو راح يجيهم دي ميساج دولورو دي ميساج من الفوا سبينوتالاميك ولا فوا دي كولون دورسال. راح يجيهم ثاني ريغولاسيون من لا سبستانس غريسبيري اكيديكال كيما هذو لي فوا يجيهم لا دولور يحاولوا ينقصوا. كيفاش يحاولوا ينقصوا؟ يبعثوا لي ديفيرونس تاعهم. يبعثوا لي ديفيرونس تاعهم الكور بوستيريور باش يديروا لنا لينيبيسيون دو لا دولور. باسكو حنا على بالنا قلنا بلي لورغانيزم تاعنا عندها دو ميكانيزم pour l'inhibition de la douleur. قلنا بلي كاينه l'inhibition segmentaire في la moelle épinière وبلي كاينه l'inhibition supraspinale. l'inhibition supraspinale اليوم زدنا رانا عرفناها مليح وين صرا في النوايو كودال ديرابي. معناتها يجيو هاد لي زافيرونس من لي فوا سونزيتيف يجيوها من لا سبستانس غريسبيري اكيديكال. هي راح دير لانتيغراسيون تاع لي دو ميساج وتبعث لي ديفيرونس تاعها باش دير لينيبيسيون دو لا دولور. سي سا هذه هي الفونكسيون تاع لي بارتي كودال ديرابي. هذه ديجا رانا نعرفوها من قبل. هادو بور لي لا ريجيون كودال تسمى نوايو ديرابي كودال اللي هما نوايو اوبسكور نوايو بال اي غران نوايو. هادو بور نوايو الاولين. دركا نروحو لي نوايو دو لا بارتي روسترال. لي نوايو اللي جايين الفوقا. لي نوايو دو لا بارتي روسترال كاينين 4 ولا 5 ما يهمش. كاينين 4 واش هما نوايو بونتين نسميوها هكذا نوايو بونتين ولا بونتين جو سي با. هذه هي عندنا نوايو سونترال سيبيريور عندنا نوايو دورسال سيبيريور اكسيتيرا وعندنا اكسيتيرا كاينين بليزيور نوايو دورسال سيبيريور نوايو دورسال ديراتي اكسيتيرا. عندنا بليزيور نوايو dans la partie rostrale دي نوايو ديراتي. هادو واش هو لي زافيرونس ماهمش واضح لو رول تاعهم مليح. واش على بالنا بلي هادو البارتي روسترال هادو يبعثوا دي زيفيرونس بور توت لي بارتي. راكم تشوفوا بلي هادو يبعثوا دي زيفيرونس وين يبعثوهم لو سيرفولي يبعثوهم ليبوكوم يبعثوا الثالاموس يبعثوا الهيبوثالاموس يبعثوا الكورتكس. تسمى راح يديروا ريغولاسيون تاع كلش. معناتها يفوتوا عليهم لي بوا راح يتحكموا بليزيور شوز. هادو لا بارتي روسترال. لا بارتي روسترال لو رول تاعهم ماهوش باين مليح مي يتحكموا في بليزيور ريجيون. يبعثوا دي زيفيرونس كنا بور لو سيرفولي يبعثوا دي زيفيرونس بور ليبوكوم ثالاموس ليبوثالاموس الكورتكس بور لي نوايو غري بازو اللي كنشوفوا عليهم لو نيو سترياتون اكسيتيرا. تسمى لا بارتي روسترال لو رول تاعهم مش باين مليح مي يديروا دي كونيكسيون مع تقريب كامل لي ريجيون دو لونسيفال. تسمى دابا خلصنا البارتي الاولى من لو كور تاعنا اللي هما نوايو ديراتي. قلنا هما لي نوايو اللي جايين في النص نقسموهم لدو بارتي سولون الفونكسيون تاعهم. كاينين لي بارتي انفيريور ou bien caudal هما نوايو غران نوايو باد نوايو اوبسكور. لو رول تاعهم هي لا ريغولاسيون سوبراسبينال دو لا دولور. يجيهم دي ميساج دولورو دي ميساج سونزيتيف يجيهم دي ميساج من لا سبستانس غريز بيري اكيديكال هما يبعثوا دي ديفيرونس راح دير الكونترول سوبراسبينال دو لا دولور. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون كاينين لي نوايو
كاين لي نوايو كودال كاين لي نوايو سيبيريور راح يديروا لي نوايو سيبيريور راح يبعثوا دي بروجيكسيون vers toute l'encéphale vers toute les structures de l'encéphale سي سا هادو هما لي نوايو ديراتيك كما رانا فهمنا باللي اول حاجه تهمنا في لا فورماسيون ريتيكولي انها دير الكونترول سيبراسبينال دو لا دولار سي سا ودير دي كونيكسيون مع كامل لونسيفال هذه بور الريجيون الاولى بور الريجيون دي نوايو ديراتيك اسكو سي كلير بور لي نوايو ديراتيك باش نفوتوا للزون واحده اخرى اسكو سي كلير بور النوايو ديراتيك جماعه هاي جماعه اسكو سي كلير بور الجروب دي نوايو ديراتيك او نو الله يسمح الكونيكسيون ما كانش واحد يجاوب خلاص مادام جماعة خرجت من الأغنية جا فهمت الكور بالك الوغ دوكا نروحو لزون واحدة أخرى اللي هي لا زون ريتيكولي ميديال أو بيان الجروب ميديال اللي هو هذا ماهوش الجروب تاع النوايو ديغاتي هو الجروب تاع لا زون ريتيكولي ميديال الوغ الجروب ميديال هذا حنا سميناه جروب ميديال مي هو بصح راهو جاي باراميديال ماهوش ميديال دوكا حنهضرو على الجروب ميديال هذا Le groupe médial fournit la plupart des projections de l'information réticulée. La plupart des fibres les خارجين من la formation réticulée راهم جاو من la zone réticulée médiale. Les projections, la plupart des projections اللي خرجونا من الفورماسيون ريتيكولي راهم اغلبيتهم la plupart تاعهم راهم جاو من la zone réticulée médiale. وشو هما لي نوايو تاعها وشو هما لي ديفيرون نوايو اللي كاينين هنايا. كاين عندنا 4 نوايو برك في la zone médiale. كاين عندنا au niveau de bulbe كاين عندنا نوايو وحده هي نوايو جيغونتو سيلولار هكذا نسميوها نوايو جيغونتو سيلولار هذه جايه في لابيل عندنا دوزيامون عندنا نوايو يسموها نوايو ريتيكولار نوايو ريتيكولار بونتيك وين جايه في البون الاسم تاعنا نعرفها نوايو ريتيكولي بونتيك جايه au niveau دي بون وفي الميزونسيفال واش كاين عندنا في الميزونسيفال كاين عندنا دو نوايو اللي هما نوايو كينيفورم ايسو كينيفورم واش كاين عندنا لا زون ميديال هذه كاين عندنا 4 نوايو وحده في لابيل اللي هي نوايو جيغونتو سيلولار وحده في البون اللي هي ريتيكولار دو لا بونتيك وزوج في الميزونسيفال اللي هما كينيفورم ايسو كينيفورم هذو هما سالمون 3 نوايو هما سالمون 4 نوايو وحده في لابيل وحده في البون وزوج في الميزونسيفال الوغ دوكا حابين نفهموا واش هما لو رول تاع لا زون ريتيكولي ميديال لا زون ريتيكولي ميديال هذه عندها دو رول عندها رول في الكونسيونس عندها في الوعي تاعنا في الصوماي لا فياي اكسيتيرا وعندها ثاني رول واحد اخر في لي ريفلكس نبداو رول باغ رول الوغ يا جماعه نبداو بالرول دون لا كونسيونس كما على بالنا ديما بلي ترون سيريبرال راهي مربوطه بالكونسيونس كما على بالنا بكري كما نشوفوا ديما في بكري تقدر كيفاش كانوا يديروا كانوا يضربوا واحد بعصا على الترون سيريبرال تاعو باش يفقد الوعي باش يقدروا يديروا له اوبيراسيون ولا كما نشوفوا باغ اكزومبل في فيلم دي سيري اكسيتيرا واحد كما يحبوا يخطفوه والله يخطفوه بعصا على راسو يفقد لا كونسيونس تاعو الو تسمى ترون سيريبرال راهي مربوطه بالفونكسيون دو لا كونسيونس وبيان الوعي تاعنا الو دونك حابين نقراو الفونكسيون الاولى اللي هي الفونكسيون دو لا كونسيونس هذه واش هو اللي اتيري بار كوا اتيري بار لا زون ريتيكولي ميديال معناتها نوايو جيغونتو سيلولار ريتيكولار دو لا بونتيك كينيفورم سو كينيفورم اكسيتيرا هادو سون دينوميناسيون اناتوميك ما يهمناش دينوميناسيون اناتوميك غندرسو لو رول تاعهم اون جينيرال مع بعض دونك باش نعرفوا لو رول تاعهم اون جينيرال اش لازم نديرو لازم نعرفوا برومييرمون لي زافيرونس اي لي ديفيرونس دونك لا زون ريتيكولي ميديال هذه لي زافيرونس تاعها من يجيو لا زافيرونس تاعهم من يجيو من لا زون ريتيكولي لاتيرال معناتها لي زافيرونس ما يجيوهاش ديريكتومون لي زافيرونس باش يجيو لي زافيرونس somotiques, viscérales, etc. Les différents messages اللي كاين عندنا somatique et viscéral. Les resteurs sensoriels. Les afférences à la sensibilité, à la vision, à l'audition, etc. Viscérales, etc. Somatique et viscéral. Les différents récepteurs اللي كاينين في l'organisme تاعنا وين حيروحوا؟ راح يروحوا premièrement la zone latérale ومن la zone latérale وين حيروحوا؟ من la zone latérale حيروحوا la zone médiale. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les afférences ما راح يجيو directement. Les afférences somatiques et viscérales راح يروحوا premièrement
لا زون لاتيرال، ومن لا زون لاتيرال راح يروحوا لنا لا زون ميديال تاعنا. هذه برومييرمون. هادو لي زافيرونس. معناتها لي زافيرونس اللي راح يقول لا زون هذه الغول تاعها تاع لا كونسيونس تاع الوعي، راح يجيو هذه زافيرونس تاع ستيميلاسيون دو ميليو اكستيريور. سي سا. بون دركا لي زيفيرونس تاعهم تبعتهم، تبعت بليزيور ريفيرونس، تبعت دي زيفيرونس بور لينار كرانيان، تبعت دي زيفيرونس تاع لينار كرانيان اللي جايين قدامها، تبعت دي زيفيرونس دو لا موال ايبينيير، تبعت دي زيفيرونس دو لا موال ايبينيير واللي تاع كرانيان. هذو لي ديفيرونس اللي يتحكموا في النشاط تاعنا في الاكتيفيتي تاعنا، باسكو حنايا لا كونسيونس ماهوش غير لا كونسيونس تاع المخ، تسمى لا كونسيونس تاع لي زاكتيفيتي اللي نديروها تسمى راك اون ايتا دو كونسيونس. الوغ اي دوزيامون واش تبعت des différences pour le thalamus. Le thalamus اللي جاي فوق تبعت des différences pour les noyaux intralaminaires du thalamus. كاينين دي نوايو au sein du thalamus، دي نوايو نون سبيسيفيك راح تبعث لهم دي زيفيرونس. هذا تاع لي بار كرانيان وتاع لا مول ايبينيير ما يهموناش بزاف، يهمونا هادو لي زيفيرونس راح تبعثهم الثالاموس. تسمى ملخص تاع واش كنت نهضر من قبل، قلت يجيو الميساج سونسوريال يروحوا لا زون لاتيرال، من لا زون لاتيرال راح يروحوا للزون ميديال، والزون ميديال هذه راح تبعث دي زيفيرونس او ثالاموس. الوغ هادو لي فيبر اللي يتبعثوا للثالاموس نسميهم سيستيم ريتيكولي اكتيفاتريس اسوندونت، لو اس ار ا ا. ماشي لو اس ار ا اللي فات علينا سيستيم غينين اونجيوتونسين البوستيرون، هذا سيستيم واحد اخر جديد نسميوه سيستيم ريتيكولي. انت جا من لا فورماسيون ريتيكولي اكتيفاتريس معناتها مسؤول على الوعي تاعنا اللي راح يدير لنا لاكتيفاسيون اكتيفاتريس اسوندونت معناتها راهو طالع للكورتكس ماهوش هابط لا مول ايبينيير. دونك هنايا باش نفهموا سي كوا لا سيستيم ريتيكولي اكتيفاتريس هذا، راهو ندرسوا التجربه هذه اللي دارها مسيو نورمالمون وراهو دارها مسيو ماغون اي موريزي هذا. الوغ واش راهو داروا باش يفهموا شو لو سيستيم ريتيكولي اكتيفاتريس، باش نعرفوا شو هو لو سيستيم ريتيكولي اكتيفاتريس راهو داروا اكسبيريونس كانت إنشاء، كانت راكدة، كانت اندورمي. لا ستيميلاسيون إلكتريك des neurones de la zone médiale, les noyaux intralaminaires, induit le réveil de l'animal endormi. معناتها l'animal راهو كان راقد كما راه نشوفوا هنايا سليب، l'animal راهو كان راقد كما درنا ستيميلاسيون تاع الريجيون هذه، درنا ستيميلاسيون تاع لا زون ميديال وصرا ويك اب، معناتها راهو ناض l'animal. واش فهمنا بلي لا زون هذه راهي هي الريسبونسابل على السيستم ريتيكولي اكتيفاتريس اسوندون. هذه هي تسمى لا زون ميديال. هذا واش يديروها؟ يجيوها دي ميساج اكستيريور، دي ميساج لا فيزيون، حوايج نشوفوهم، حوايج نسمعوهم، حوايج يسمى مثلا حوايج لمسيه اكسترا. بليزيور ستيميلاسيون هذا واش راح يديروا ليفاي، راح يديروا لانه الانسان يبقى في الوعي تاعو، يبقى واعي. كيفاش راح يصراو هذو لي ميساج؟ راح يروحوا برومييرمون راح يروحوا لا زون ريتيكولي ميديون. تسمى لي ميساج هذو لي ديفيرون ميساج نشوفوهم، دي ميساج نسمعوهم اكسيتيرا. لي ميساج دو ميليو اكستيريور راح يوصلوا هنايا لا زون ريتيكولي ميديال. كيفاش راح يوصلوا؟ راح يروحوا كسع اللاتيرال، ومن اللاتيرال يروحوا الميديال. دوكا هذه واش راح دير؟ راح تبعث لي زيفيرونس هذو راح تبعثهم للثالاموس، ومن الثالاموس راح يصرى ليفاي، راح يصرى ليطا دو فيجيلونس، معناتها الانسان راح ينوض. سي سا. الوغ واش نفهموا حنا على بالنا باللي حنا الانسان فاش ينوض خير بلي ستيميلاسيون اكستيريور نوضو. باغ اكزومبل تنوض انك باغ اكزومبل تسمع الصوت بزاف تنوض، باغ اكزومبل انك تشوف حاجه تنوض، باغ اكزومبل يجي واحد يقرصك تنوض اكسيتيرا. تسمى لي ستيميلاسيون اكستيريور هما اللي راح يديروا ليفاي تاع لاتر ايمان. باغ كونطخ نورمالمون جربتوها، كما باغ اكزومبل تكون تقرا في الليل في لا شومبر تاع الاقامه، ما كان حتى حس، ما كان حتى حاجه، واش راح تصرى لك؟ راح تنعس. بوركوا راح تصرى لك هذاك التنعس؟ باسكو ما كانش ستيميلاسيون اكستيريور راح يديروا لك هذاك النشاط. سي بور سا كاينين دي جون بريفير يقراو في لابيل، باسكو في لابيل كاين الحس، كاين تسمع الناس يتحركوا، تشوفهم قاعدين يتحركوا، تشوفهم قاعدين يقراو اكسيتيرا. صراك ستيميلاسيون كما تشوف واحد يقرا تسمع الحس اكسيتيرا. ستيميلاسيون هذيك راح يخليك فاطن. باغ كونتر تكون مثلا في الليل، تكون سيرتو ما عليه ما تحفظش بالصوت، راح تلقى روحك ليه نعس. هذه يسمى الغول دو لا كونسيونس. سي سا. نفهمنا باللي لا زون ريتيكولي ميديال راهي زون تري امبورطون في الكونسيونس. لا فيجيلونس كاين عندنا كامل لا فيجيلونس سوماي، مي دوماج ما قدرتش نقراها تما صعيب. المهم فهمنا بلي لا زون ميديال راهي عندها غول امبورطون في
la vigilance ou bien في l'état de conscience. Par contre, جماعة على بالنا باللي هذه لا ريجيون هذه كون صار لها اندوماجمون، كون صار لها باغ اكزومبل تخريب معين، قادر يكون temporaire، قادر يكون irréversible. ولا لا ريجيون هذه باغ اكزومبل في زاكسيدون ولا بعد الشر كاين العباد اللي بياسو في الترون سيريبرال قادر تكون ايتا irréversible. معناتها سي لا زون ميديال هذه اندوماجي واش حيصرى؟ حتصرى ان دو كوما irréversible. معناتها الانسان هذاك ما راحش يزيد يصرى، ان دو كوما. وين صرا في les accidents, ça par exemple les accidents, les combats, les boxeurs, etc. Des fois, ça a torsion du tronc cérébral, تتخرب la zone réticulaire médiale, l'insan هذاك يكون في un état de coma irréversible. كاين un état de coma réversible, par exemple ça a endommagement temporaire برك، par exemple كما قلت لكم كما نشوفوا في les PME سيري، الانسان يتخبط في région du tronc cérébral، من بعد يصير un coma ديري معينه، من بعد يعاود يصحى. C'est pour ça هذه التغطيه du cours هذه بارت اللي هما حلوه بزاف مليحه خلاص تاع لا فيجيلونس اي سومري. تما فهمنا باللي لا فورماسيون ريتيكولي ميديال عندها ان رول تري امبورطون دون ليتا دو كونسيونس. هذه لو رول الاول، هذا الرول الاول تاع لا زون ميديال. تسمى لا زون ميديال هذه عندها دو رول. الرول الاول ليتا دو سومري، عندها اوتر فونكسيون اوتر رول. Il existe des projections descendantes qui exercent une influence puissante sur les réflexes rénaux. معناتها لا زون ميديال هذه كاين عندها ثاني دي بروجيكسيون ديسوندونت، يخرجوا منها دي فيبر ديسوندونت. واش راح يديروا؟ راح يديروا لا ريغولاسيون دي ريفلكس سبينو. لي ريفلكس سبينو واش وليت شوف عليهم يا جماعه؟ كما قلنا ريفلكس ميوتاتيك، ريفلكس اكسيتيرا، ريفلكس تاع ستيميلاسيون نوسيف، لي ريفلكس سبينو، لي ديفيرون ريفلكس سبينو اللي قريناهم. دونك شنو فهمنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي هذه ثاني راح تحكم في ريفلكس سبينو. واش رانا نشوفوا بلي لا فورماسيون ريتيكولي راهي تحكم في كل شيء. الوغ هنايا باش ما نكثرش بزاف الهضره معاها كامل، كاينين دو سيستم. كاين سيستم ريتيكولو سبينال بيلبر، كاين سيستم ريتيكولو سبينال بيلبر. معناتها من لا بيلب يخرج ان سيستم ريتيكولو يبدا من الفورماسيون ريتيكولي حتى لمول ايبينيا. سيستم ريتيكولو سبينال هذا شنو لو رول تاعو؟ ينيب لو تونيس مسكولير، يديميني لومبليتود دو ريفلكس ميوتاتيك. هذا لو رول تاعو انه يدير لينيبيسيون تاع لو ريفلكس ميوتاتيك. هذا بور سيستم اللي جاي دون لا بيلب. باغ كونتر كاين سيستم انتاغونيست ليه، كاين سيستم جاي في لا بروتيبيرونس ولا جاي في البون بونتيك، نقولوا سيستم ريتيكولو سبينال بونتيك ولا بروتيبيرونسيال. لو رول تاعو العكس، هذا واش يدير؟ هذا فاسيليت لي ريفلكس سبينو اي اوغمونت لو تونيس مسكولير. تسمى هذا ينقص التونيس مسكولير، هذا اون مور ينقص التونيس مسكولير وينقص لي ريفلكس ميوتاتيك. هذا اون جون ولا اون اورانج يزيد لو تونيس مسكولير ويزيد لي ريفلكس. تسمى هذو سي دو سيستم sont des antagonistes. Les deux systèmes sont des antagonistes, ce qui permet la régulation. Alors, la régulation du réflexe. Non, le réflexe, mais quand je réflexe زايد على الحد وما يكونش réflexe ما كانش خلاص. تسمى راح يتحكمونا مع بعضهم في les différents réflexes تاعنا. احنا الريفلكس ميوتاتيك واش قلنا سي لا كونتراكسيون دي ميسكل دي à son propre étirement. تسمى هما اللي راح يعدلوا لنا هذا لو ريفلكس، اسكو راح يزيدوه، اسكو راح ينقصوا فيه، اسكو راح ينقصوا في لومبليتود تاع لي زون نورمسكيلار اي اكسيتيرا. Ça veut dire que la zone médiale exerce une régulation des réflexes spinaux. Il y a un système Bilber inhibiteur, système pontique stimulateur. Les deux sont des systèmes antagonistes qui permettent la régulation des réflexes mutatiques et de tonus musculaire. Moi, je fais la zone médiale comme deux principes fonctions. Je vous remarque comme un rôle de la conscience et du message sensoriel de l'insan واعي, de l'état consciente. Deuxièmement, le rôle dans le contrôle des réflexes spinaux. Vous voyez le cours ça, les différents termes هذا المكان. Donc je est-ce que c'est clair pour la zone médiane؟ هذه البارتي اللي حفظت في الكورس تاعنا. Est-ce que c'est clair pour la zone médiane يا جماعة؟ Est-ce qu'il y a des questions جماعة على la zone médiane، الرول تاع les réflexes وعلى الرول تاع c'est clair. Le rôle des réflexes, le rôle de la vigilance. Alors, maintenant, c'est clair, c'est clair là, non? On a fait la zone réticulée latérale. Maintenant, on va voir le cours. Alors, nous avons la zone réticulée latérale. On a le noyau dilaté, on a la zone médiane, on a la zone latérale. La zone latérale, il y a trois noyaux. Il y a un noyau pédiculo-pontine, il y a un noyau
ولا بارابراكيال وكاين فيها نوايو كاين فيها نوايو بارفوسيلار. بارفوسيلار ماهمش بريزونتيها لهنايا نورمالمون، راهي بارفوسيلار، هذه هي بارفوسيلار. كما كاينين فيها 3 ريجيون، كاينين فيها البارفوسيلار، كاين الار بارابراكيال، وكاين نوايو بيديكيلو بونتين. كاينين 3 ريجيون في لا زون لاتيرال. باغ كونتر لي زون الاخرين كما شفنا قبيله في المايو ديغرافي ولا المايو ميديال يكونوا يخدموا كامل مع بعضهم، تقريبا الفونكسيون تاعهم كامل مع بعضها. هادو لي نوايو كل وحده تقدر خدمتها، عندها كل وحده منهم راهي عندها خدمه خاصه بها. الوغ هادو لي نوايو دو لا زون ريتيكولي لاتيرال كما لي ديفيرون structures de la formation réticulée reçoit des afférences par tronc cérébral, par les afférences sensorielles, etc. يجوها les afférences من كلش. دوكا حنايا نفهمو كل نوايو وحدها. نبداو بالنوايو بارابراكيال، هذه اللي سو فورم دو اش، هذه النوايو بارابراكيال. الوغ pour le noyau parabrachial، النوايو بارابراكيال هذه جايه في الميزون سيفال وجايه جايه في الفونس. هذه النوايو بارابراكيال اللي يجيوها دي زابيرونس من النوايو سوليتير. كاينه نوايو سوليتير، النوايو جايه في الترون سيريبرال، هذه اللي قراو الكور تاع الكارديو نشوفوا عليها كما قرينا الفونكسيون تاع البريسيون ارتيريال، كما قرينا الفونكسيون ريسبيراتوار اكسيتيرا. هادو سون دي فونكسيون فيجيتاتيف، دي فونكسيون تاع لي زورغان انتيريور تاعنا. تسمى هذه الفونكسيون تاعها اي فونكسيون فيجيتاتيف اي فيسيرال. تسمى لا بارابراكيال هذا فاش يتحكم في البريسيون ارتيريال، يتحكم في الفيبي ريسبيراتوار اكسيتيرا، يتحكم في لي فونكسيون فيسيرال. هذا بور لير بارابراكيال. يجيو دي زافيرونس من النوايو سوليتير ولا من الفيسو سوليتير، ويتحكم في لي فونكسيون فيسيرال، يتحكم في لي فونكسيون تاع لي فيسير تاعنا. هذا بور لير بارابراكيال. تسمى دوكا جاتنا فونكسيون جديده تاع لا فورماسيون ريتيكولي، تسمى راكم تشوفوا بلي راهم عندها دي كونيكسيون افيك تو. هذا بور لير بارابراكيال. دوزيامون عندنا لير بارفوسيلار. لير بارفوسيلار هذا الريكتونغل نوار هذا اللي راهو جاي كيما هكذا. بون بور لير بارفوسيلار واش هو لو رول تاعو؟ reçoit des collatérales partout. Reçoit le voie spinothalamique, le voie auditif, le voie vestibulaire, le voie etc. Il y a des collatérales من كلش، يجيو des branches، يجيو des afférences من كلش. Alors هذا راح يدير الفوا هذا راح يبعث des projections vers les noyaux digrapés. يبعث des projections vers les noyaux digrapés. واش هو لو رول تاعو؟ يمانتين ليفاي. لو رول تاعو كما لا زون ميديال، لو رول تاعو في ليفاي. يجيو des afférences من كلش، يبعث les noyaux digrapés. لو رول تاعو يمانتين ليفاي. كما لو رول تاع لا زون ميديال، هذا هو لو رول تاعو. كما دوكا رانا سميتنا لو رول تاع البارتي لاتيرال. الاولى هو لير بارابراكيال ريسبونسابل دي فونكسيون فيسيرال. دوزيامون البارفوسيلار ريسبونسابل دي فونكسيون تاع ليفاي. troisièmement بقاتنا نوايو بيديكولو بونتين. نوايو بيديكولو بونتين يا جماعه واش هو لو رول تاعها؟ لو رول تاعها سي لا موتريسيتي. لو رول تاعها واش راح دير؟ راح تبعث دي بروجيكسيون حوايج كامل قرينا يتعلقوا بلا موتريسيتي راح تروح ليهم. عندنا الكورتكس موتور راح تروح للكورتكس موتور، قرينا لو سيرفولي راح تروح لو سيرفولي، قرينا اكسيتيرا تروح لي ديفيرون ريجيون تاع لا موتريسيتي. تسمى نلخصوا خلاص لي نوايو لاتيرال واش يديروا. النوايو لاتيرال كاينين ثلاثه. النوايو لاتيرال كاينين ثلاثه، كاينين نوايو بارفوسيلار، كاين نوايو بارفوسيلار، كاينين بارابراكيال، وكاينين نوايو بيديكيلو بونتين. كل واحد واش هو لو رول تاعو. بور المايو بارفوسيلار واش هو لو رول تاعهم؟ المايو بارفوسيلار قلنا رول تاعهم اي سي لا فيجيلونس. لو رول تاعهم سي لا فيجيلونس او ليفاي. بور لي مايو بارابراكيال لو رول تاعهم سي فيسيرال، بور لي فيسيرال او بيان فيجيتاتيف. Et pour les noyaux pédiculopontines, c'est le rôle motrice. واش سميتنا بلي لا فورماسيون ريتيكولي تحكم في كلش. بدينا من لا زون دي رافي قلنا البارتي انتيريور تحكم في لا كونترول دو دولور، البارتي سوبيريور رول دي كونيكسيون. عشان لا زون ميديال قلنا تحكم في لا فيجيلونس وتحكم في لي ريفلكس. عشان لا زون ريتيكولي لاتيرال قلنا تواجه تحكم في لا فيجيلونس، تحكم في الفونكسيون فيجيتاتيف وتحكم دي فونكسيون موتريس. اسكو سي كلير بور لي ديفيرون نوايو؟ بعدا نديرو ملخص في الكور تاعنا لورغانيزاسيون فونكسيونال وخلاص. اسكو يا جماعه سي كلير بور لي ديرنيير بارتي؟ ايوا بعدا فهمنا لي ديفيرون ريجيون، فهمنا واش هي لا زون ريتيكولي مويان النوايو ديغافي. دونك راح نديرو اورغانيزاسيون فونكسيونال. بصح ماذا بكم تكونوا ناشطين شويه باسكو راني مبين نهضر وحدي برك. دونك الاورغانيزاسيون فونكسيونال كاين عندنا ان سيستيم ديسوندونت ان سيستيم اسوندونت. كاينين دي فيبر اللي يطلعوا وكاينين لي فيبر اللي يهبطوا.
درك يا جماعه جاوبوني واش هما لي فيبر اللي يهبطوا من لا زون ريتيكيلي، واش هما الحوايج اللي راح يهبطوا لا موال. قلنا الغول تاع كلش، قلنا بليزيور شوز. واش هما الحوايج اللي يهبطوا؟ يا جماعه لي فيبر اللي يهبطوا باش يتحكموا. كما قلنا لي ديفيرون ريجيون، قلنا ذكرنا كاين اخرين يطلعوا الكورتكس وذكرنا كاين اخرين يهبطوا لا موال. اذكر لي مثال اكزامبل على لي فيبر اللي يهبطوا. ها يا جماعه اكزامبل واحد على لي فيبر اللي يهبطوا. ها يا جماعه جو سي على بالي ما درناش لي كور حبسنا القرايه. اكزامبل على لي فيبر اللي يهبطوا، لي فيبر اللي يتحكموا لا دولور. هذا اكزامبل الاول. اكزامبل الاول هما لي فيبر اللي يتحكموا لا دولور، باسكو على بالنا بلي لا دولور راهو جاي لا موال ايبينيير. وهنا ليكزامبل تاع الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور اي ليكزامبل دو تونيس ميسكيلار. مارسي هذه ليكزامبل دو تونيس ميسكيلار اي ليكزامبل تاع ريفلكس سينيباتيك. هذو هما لي سيستيم ديسوندون. لو سيستيم ديسوندون كاينين يتحكم في زوج حوايج. لو سيستيم ديسوندون يتحكم في زوج حوايج شو هما لا دولور ودوزيامون يتحكم في ريفلكس وتونيس ميسكيلار. سي سا. مارسي هذه فهمنا باللي من لا فورماسيون ريتيكولي كاين سيستيم ديسوندون، كاين سيستيم اللي يطلع وكاين سيستيم اللي يهبط. سي سا. سيستيم اللي يهبط سيستيم ديسوندون يتحكم في دو فونكسيون. هذا غير ملخص تاع لو كور تاعنا برك. كاينين دو فونكسيون اللي الاخر. كاين اول حاجه هو الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. هيا جاوبوني واش هو المسؤول على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. واش من ريجيون لا فورماسيون ريتيكولي باش تقرا اسكاكم متبعين ولا لا. واش من ريجيون لا فورماسيون ريتيكولي هي المسؤول على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. هيا جماعه باش يجي لو كور شويه ناشط. واش من ريجيون دو لا فورماسيون ريتيكولي هي المسؤول على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولور. quel groupe? Noyau dérafé ou bien noyau de la zone médiale ou bien noyau de la zone latérale. Contrôle supraspinal de la douleur. Quelle région? Aïwa, rafé caudal. Merci Hadil. Aïwa, noyau dérafé. Ou une région de rafé? Une région dérafé caudal. واش فهمنا مقارنه قاعدين نلخصوا في الكور تاعنا لو سيستيم ديسوندون كاينين لي نوايو ديرافي كودال هما المسؤولين على الكونترول سيبراسبينال دو لا دولار. سي بون تسمى نلخصوا صحيح كاين شغل هذو الاورغانيزاسيون دايرين فيها صفحه ونص في الباطن اثنين نلخصوهم في اكثر. دوكا عندنا قلنا من لي رول اللي كاين عندنا لو رول تاع واش كاين عندنا لو رول تاع لي ريفلكس ولو رول تاع التونيس مسكيلار اللي ذكرتو هذه القبيله. دونك هذه واش من ريجيون تاع لا فورماسيون ريتيكولي المسؤول عليها. هاي واش من ريجيون المسؤول على التونيس مسكيلار الريفلكس myotatique, les réflexes spinaux, les réflexes spinaux. Où une région? Est-ce que le noyau dérafé, est-ce que la zone médiale, est-ce que la zone latérale? Le responsable du réflexe, tonus musculaire, etc. Quelle région? Quelle région est responsable de la contrôle du réflexe et du tonus musculaire? La zone médiale, merci Hadil. La zone médiale. La zone médiale, il y a la zone responsable, la zone réticulaire médiale, merci Mona et Hadid. Il y a la zone responsable de la contrôle des réflexes. Pour le système descendant. Pour le système descendant. Système libre de la formation réticulaire, on va faire la moelle épinière. Pourquoi on dit un صفحة كامل pour le système ascendant, mais الصفحة هذه كامل نقدر نلخصوها في 4 lignes برك. وشو عندنا pour le système ascendant واش كاين عندنا pour le système ascendant عندنا plusieurs rôles. وش هما لو رول؟ عندنا لو رول دو لا فيجيلانس. برينسيبال رول هو لو رول دو لا فيجيلانس، رول دو لا كونسيونس. Pour le rôle de la conscience, deux régions de la formation réticulée sont responsables du rôle de la vigilance. وش هما les régions هذه؟ كاينه région principale وكاينه région تساعد برك. وش هي la région principale de la formation réticulée qui est responsable dans la vigilance. C'est ça. وش هو le rôle de la vigilance et processus d'attention par action de multiples influences périphériques. تسمى جيت نذكروا شو هو le rôle de la vigilance. هما les fibres sensitives راح يجيو ما راح يوصلوا البلاصه معينه من لا فورماسيون ريتيكولي راح يدير لها ستيميلاسيون باش لوم مانتيان اون ايتا ديفاي. ذكرنا دو ريجيون. وشو هما سي دو ريجيون؟ هذه ما فطح فليكوسياس في الفليكوسيام سما يقول كيقول لك parmi ces propositions quelles sont les propositions qui sont responsables de la vigilance. وشو هما les régions qui sont responsables de la vigilance تاع l'assistance تاع la formation réticulée. Bon, ما كانش دي ريبونس. Les zones qui sont responsables de la vigilance et la zone réticulée médiale هذا عليها بزاف. La zone réticulée médiale هي اللي عندها le rôle principal. La zone réticulée médiale هذا le système réticulé activatrice ascendante. La zone réticulée médiale on a un rôle principal
dans la vigilance le rôle تاعها est principal et les messages يجيوها كامل قلنا بلا بها الانسان يبقى en état de coma هذا لو رول الاول. دوزيامون هضرنا على النوايو هضرنا على النوايو بارفوسيلير اللي جايه في لازون لاتيرال قلنا هذه تعاون في دو ليفاي سي سا. هذو هما لي دو ريجيون كي سون ريسبونسابل دو لا فيجيلونس سي سا. ايوا زيد وكا عندنا الرول دو لا موتريسيتي. الرول دو لا موتريسيتي هضرنا هذا وين برك هو اخر حاجه ذكرناها. الرول دو لا موتريسيتي واش من نوايو ريسبونسابل عليه وين جاي نوايو هذه. الرول دو لا موتريسيتي ولا عندنا الرول دو لا موتريسيتي ما كنبقى نشرح فيه وانتم تجاوبوا واش من بلاصه qui est responsable de la rôle de la motricité. Le rôle de la motricité est assuré par ses connexions avec le cortex moteur, avec le cervelet, avec les noyaux gris, avec les motoneurons spinaux. Elle joue rôle inhibiteur ou bien facilitateur, et etc. Alors, le rôle de la formation réticulée est de coordonner les différents mouvements. C'est le rôle de la motricité. Les différents mouvements terrain, les mouvements terrain sont les mouvements stéréotypés, les mouvements de la déglutition, les mouvements de la phonation, de la mimique, les mouvements oculaires, etc. Maintenant, la formation réticulée, il y a un rôle dans la motricité. C'est-à-dire qu'il y a un noyau معينة هي اللي responsable على la motricité. أيوة noyau pédiculo pontien réticulaire latéral. Merci Mona, هذيك الإجابة اللي بعد هذيك هي. Bon, هذا pour le rôle de la motricité. Alors, elle a aussi un rôle végétatif, un rôle dans les fonctions végétatives. Par exemple, le système cardiovasculaire, par les connexions avec l'hypothalamus, elle a un rôle sur les fonctions respiratoires, par les centres inspiratoires et expiratoires, par les centres pneumotaxiques, qui est un noyau معينة qui est responsable de ces fonctions végétatives. Les fonctions végétatives, elles ont des apparences de quelques noyaux, mais il y a un noyau معينة de la formation réticulée qui elle va altérer des fonctions végétatives. Quel est le nom de ce noyau Windjaya? Le noyau qui est noyau parabrachial. Noyau parabrachial. Le côté parabranchial, je ne sais pas ce que c'est un parabranchial, mais la réponse est juste. Noyau parabrachial, plus réticulaire latéral. Bon, هذا هو اسم الملخص تاع الهضره اللي تاعها كامل. كاين quelques additions نقولهم برك اسمها اضافات اخرين. عندها رول ثاني دي رول سنسوريال. الرول تاعها سنسوريال تاع لا فورماسيون ريتيكولي كاين رول ثاني في البلازون في النوايو ديغاتي هذيك اكسيتيرا. ممكن عندنا رول سنسوريال جو لو رول دان فلتر des influx sensoriels. Joue le rôle d'un filtre des influx sensoriels, etc. Il y a aussi le contrôle descendant de la douleur. هذه اسمها ماشي تبع الاسcendant هي تبع الديسcendant. عندها رول في الكنترول دو لا دولور. كنترول سيتراسبينال. ما فهمتش هنا يوسف عليه عاودوها في السيستم ascendant. Donc, on note deux structures fortement connectées à la formation réticulée. Il y a deux structures sont fortement associées à la formation réticulée. On مش تبعين la formation réticulée, mais associées à elle. أول حاجة هو هذا اللي كنت نقول اللوكيس كوريدور هو اسمه لوكيس سيريليس. اللوكيس سيريليس سي كوا اللوكيس سيريليس هو من لي نوايو تاع من لي نوايو اللي جايين في الترون سيريبرال اللي ذكرناهم قبل في لاباري دو كونديكسيون قلنا فاسيليتاتور قلنا نورادرينرجيك. وسوا لو رول تاع اللوكيس سيريليس جو ان رول كابيتال دون لو ديكلونشمون دو سوماي بارادوكسال. هذا لو رول تاع اللوكيس سيريليس جو ان رول سوماي بارادوكسال. سوماي بارادوكسال هذا راه جاي في لو كور تاع الفيجيلونس سوماي et l'évolution du tonus musculaire et le contrôle de la douleur. هو مع النوايو ديغاتي اللي كنشوفها من قبل ذكرنا باللي هذا السون دي فاسيليتاتور كيما تجيهم لاسيستونس ريسبيري اكيديكال واش راح يديروا راح يتينيبي لا فاسيليتاسيون اللي كان دايرينها التونس مسكيلار. هذه في الكور تاع لا دولور قلنا لوكيس سيريليس مع النوايو ديغاتي راح يديروا دي فاسيليتاسيون اكسيتيرا. مي هذه لا فاسيليتاسيون كيفاش راح تروح باغ دينيبيسيون من لاسيستونس ريسبيري اكيديكال. هذا في الكور تاع الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. Et عندنا structure هذه لاصقه بزاف مع لا فورماسيون ريتيكولي هي اللوكيس سيريليس. لو رول تاعو جينيرالمون في الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. عندنا اوسي لاسيستونس ريسبيري اكيديكال. لاكيديك هو الريجيون من الكاتريام فونتيكول كاين اسيستونس غريس تحوط به. هذا ثاني عنده لو رول تاع الكونترول سيتراسبينال دو لا دولور. entre l'aqueduc au niveau de mésencéphale comprend plusieurs types cellulaires, il y a plusieurs neuromédiateurs. Alors, باش راح يدير هذا لاسيستونس جيد. لاسيستونس جيد عنده رول ثاني لا موديلاسيون دي زانفلي نوسيسيبتيف. كما ذكرنا في الاول تاع لو كور تاعنا هذاك قلنا باللي النوايو ديغاتي قلنا يجيوها باللي يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال مي يجيوها لي زانفورماسيون سونسوريال يجيوها اوسي دي ميساج من لا سيبستانس غريز
بيري يجيوها ثاني من لوكي سيريليز، ومن بعد هي واش راح دير؟ راح دير الكونترول سي تراس من هادو لا دولور، يزاف لي هذه كيما تحس كيما صار لا ستيميلاسيون بلا راه كاين ميساج دولورو، تدخل لا سيستونس ريسبيري ابيديكال ودير لينيبيسيون باش تبعث في الاخر ان فلي راح يدير لينيبيسيون دو لا دولور. هذه تسمى هنايا لورغانيزاسيون هيستولوجيك اكسيتيرا. غنشوفوا لي كوليكسيون كيفاش راهم معقدين. تسمى في الاخر واش درنا لينيبيسيون سي تراس فينال دو لا دولور. C'est ça, le système ascendant et descendant et les structures associées. Est-ce que c'est clair pour le système ascendant et le système descendant? La formation réticulée. Est-ce que c'est clair, Ajma? Oui, هذا هو الكور تاع لا فورماسيون ريتيكيلي. كان كور صعيب بزاف، جربت نحاول نقراه مليح وتعبت فيه. المهم يعطيكم الصحة، ميرسي كامل، حضرتوا الكور مام لو نومبر قليل بزاف. نتمنى ان شاء الله فهمتوا كامل الكور وجاكم ساهل، باسكو الكور راهو كنت قرا في البولي كاف راه صعيب خلاص. نتمنى ان شاء الله فهمتوا كامل لا فورماسيون ريتيكيلي. ميرسي ميرسي ليكم كامل باش تبعتوا لا سيري تاع لا نوروفيزيولوجي. خلصنا لا سيري تاع لا نوروفيزيولوجي، ان شاء الله نتلاقاو في دي سيري اخرين على اليمين ولا الجينيتيك اذا كتب ربي. ميرسي كامل، يعطيكم الصحة، شكرا لكم اللي بقيتوا حتى الاخر، ونتمنى ان شاء الله تكون تكون عمل مليح تاع السيري تاع النوروفيزيولوجي. ميرسي لكم كامل، شكرا شكرا فريق التصوير فريق التسجيل كامل، يعطيكم الصحة. السلام عليكم، نلتقي في دي سيري اخرين ان شاء الله. عاد تعيش محمد، ربي يحفظك. السلام عليكم يا جماعة، نتلاقاو مرة أخرى إن شاء الله.